السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة فريمد. إذا مثل ما شفتم في منتدى القناة العديد من المنشورات حول تغيير توقيت مباراة المنتخب الوطني الجزائري ضد النيجر، الجولة الثالثة والرابعة على التوالي. كما راكم تشوفوا الآن راح تلاحظوا مع بعض توقيت مباراة المنتخب الجزائري. OK يا جماعة، هنايا كانوا دايرين على الزوج بتوقيت الجزائر مباراة الإياب النيجر ضد الجزائر على ملعب الجنرال سيني كونتشي بنيامي النيجر. كانت على الزوج ردوها على 8، وكانت نهار الاثنين ردوها يوم الثلاثاء 12 أكتوبر، واليوم داروا على الزوج ومن بعدها بدلوا على 8. الفيفا دخلت مانيش عارف واش صرا. المهم الله يجيب الخير وان شاء الله. هذيك مباراة الإياب، مباراة الذهاب 8 بتوقيت الجزائر نهار الجمعة ان شاء الله على 8 أكتوبر على ملعب الشهيد مصطفى تشاكر. كما شفنا هذه كانت على الزوج وبعدها بدلوها على 8. وبالتوفيق.